يعطيك العافية معلم. اهلا وسهلا يا هلا. عيتك وحده شاورما فراخ. ايه تكرم عينك، يلا تفضل. 10 دقايق وتاخذها. 10 دقايق؟ ايه. ماشي، معناته انا رايح على قسم البار، جيب واحدة عيران وبرجع لك. بس لا تطول، خليك قدامي هون بعد اذنك. لك وين راح هذا؟ والله صار له اكثر من 12 دقيقة. ايوه استاذ بعد اذنك بس دقيقة. انا؟ خير شو بده؟ خير شو بده مني؟ والله هي ال order تبعك. هي الي؟ اكيد استاذ هي الك، صار لك 12 دقيقة. كتر خير، الله يرزقني يا رب، الله يجزاهم الخير، الله يكتر خيرهم، والله كرم عم يوزعوا شاورما، الله يكتر خيرهم يا رب. ايه معلم، شو صار بالسندويشة؟ أنا سندويشة؟ شو أنو سندويشة حبيب؟ هلا طلبناها من عندك. ما هلا أعطيتك إياها يا أستاذ وأكلتها؟ إن شاء الله بتاكل هم قلبي، هي الشيك، ما أعطيتني شيء، هي الشيك حبيب. أيوه، بعد إذنك العيران. تفضل يا قلبي. أستاذ. إيه نعم. العيران إلك نسيانه. عيران؟ يلا جاي. إيه إلك، تعال، بس دقيقة تعال. جزاهم الخير، شاورما ببلاش وعيران، ايش هو هالمطعم ها؟ يا سلام. اهلا وسهلا. ثواني ثواني. لك ليش عم تضرب اخي؟ ليش اخوك؟ يضرب الجوز ما اصعب فراقه.